السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم عندي في الدرس الجديد وفيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا نخدم معكم هذا الدرس كما كتشوفوا، ها هو الدرس يد البراد، هو خدمته في ال col ديال القفطان. ها هو غادي نشارك معكم الطريقة ان شاء الله. مرحبا بكم. بسم الله نبداو. انا بديت في ال col، قربت نسالي، قلت علاش لا نشاركو معكم. بسم الله نخدم عادي، نضرب الغرز ديالي. هنايا الا كان غادي تخدموا على الثوب direct خدموا الحبيك هو الاول من الاحسن. انا خدمته في الكم ها هو، ودرت الحبيك هو الاول. بسم الله. هنا غادي نبدا ندير الضرس واحد، ها هو. ها هو الضرس واحد، كنجي كنضرب وحده بحال هكا، كنجي هاد الخويط هذا كنضربو فيه عاوتاني الضرس واحد، كنجي لهاد الراس كنضربو فيه ضرس واحد، دابا هو عندنا الضرس جوج، كنرجعو فيه بحال هكا، كنجي حداه كنضربو فيه بحال هكا، عاوتاني غادي نطلعو بالضرس واحد بحال هذا الشكل. ها هو الثاني، ها الثالث. دابا عندنا ضرس ثلاثة، ها هو كنرجعو فيه بحال هكا، الاولى الثانية، ما كنضربوش في الثالثة، كنقزو جوج غرز بحال هكا وكنضربو في الثالثة. الا عندنا الحبيك كنقزو غير وحده باش ما يجيناش عاوتاني هاد القوس كبير، وكنرجعو لنفس البلاصة بحال هكا وكنحبكو بحال هاد الشكل. كنعمرو هاد القوس ديالنا وكنزيروه باش يجينا واقف بحال هكا. كنجي الغرزه اللي حداه كنضربو فيها بحال هكا، كنضربو في الثانية. دابا حصلنا على واحد، ها هو غادي نديرو الثاني، غنديرو الثالث. دابا نخليو ثلاثة بيناتهم بحال هكا. غنجي دابا للرابع غنبداو فيه بحال هذا الشكل. غنديرو عاوتاني ضرس واحد باش نضربو حداه بحال هكا، غنضربو بيناتهم بحال هذا الشكل، نضربو في الراس وكنلويو على الابره جوج مرات بحال هكا. دابا ضرس جوج نضرب وحده. اللي بغا كاع يدير الضرس ربعة راه غادي يخدمو بنفس الطريقة باش تجيكم ضرسه كبيرة. وصلنا دابا على 3. نضربوا الاولى، كنجيو نضربوا الثانية، كنخليو الثالثة وكنقزو جوج غراز هنايا، كنضربوا في الثالثة، نديرو الحبيك. الثانية 3، الرابعة غنبداو فيها. بنفس الطريقة. دابا غادي نحيد هذا الخيط، ناخذ هذا كنضربو في هذه اللي حداها، كنجيو نضربو هنا، غنخدمو الضرس واحد بحال هذا الشكل. ها هو بحال هكا. بحال هاد الشكل. كنجيو لهاد الراس نخدم واحدة اخرى بحال هكا. كنجيو لنفس البلاصة كنضربو فيها بحال هاد الشكل. كنجيو لهادي باش نخدمو القوس الثاني بحال هاد الشكل. كنحبكو بحال هكا. كنزيرو وكنعمروه مزيان بحال هكا. كنجيو هذه اللي حداها كنضربو فيها، كنجيو الثانية دابا غادي نبداو الدرس واحد عاوتاني. اذا غادي نخدموها البنات بنفس الطريقة باش خدمت هذه بلا ما نطول عليكم الفيديو. اذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم البنات، نتمنى ان الاعجاب ديالكم، وما تنسوناش ب les likes ديالكم التعليق وال partage، واشتركوا في القناة اللي مازال ما اشتركتش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.